الصباح وهو يقول لي حاب new post، حاب reel، حاب فيديو، اعطيني idée، وانا يعني فارغة نطبطب، كون جات عندي idée اني درتها لروحي. باش تعرفوا بلي نخمم فيكم وحاب زعما ندير جديد، بصح الله غالب même هي ما عندهاش، même زعما باش نتشاور. انتم بدك تصور بيونا من هنا. عليك من هنا. فانتوما. enfin كملنا على الوحدة.